لطالما ردد البشر كذبة غريبة جدا: الحيوانات لا تشعر، كأنهم آلات مصنوعة من لحم وعظم، تتحرك بلا ألم وبلا خوف وبلا أي شيء يشبه ما نشعر به نحن. والمضحك أو المبكي أن هذه الكذبة لم تكن مجرد فكرة عابرة، بل أصبحت مبرر جاهز لكل سلوك قاس، من التعذيب إلى الإهمال، مرورا بالاستغلال باسم العلم أو الدين أو العادة. وكأن قول لا تشعر كان المفتاح السحري الذي يعفي الإنسان من أي مسؤولية أخلاقية. الغريب في هذه الكذبة أنها لم تولد من جهل تام، بل من حاجة بشرية للراحة النفسية. فالإنسان لا يحتمل أن يرى الألم أمامه ثم يعترف بأنه سببه. لذلك اخترع لنفسه قصة مريحة: هي لا تشعر، إذا ما أفعله ليس خطأ. وهكذا كان يكفي أن يغلق عينيه قليلا ليسكت صوت الضمير. فالضمير كما تعلم لا يموت بسهولة، لكن يمكن تخجيره بحكاية جيدة حتى لو كانت سخيفة. مع مرور الزمن تحولت هذه الحكاية إلى حقيقة اجتماعية لم يعد أحد يتساءل عنها أصلا. الأطفال يكبرون وهم يسمعون: الحيوانات لا تتألم مثلنا. والكبار يكررونها بلا دليل، كأنهم يرددون نشيدا حفظوه منذ الطفولة. وهكذا صارت الكذبة مثل جدار خلفي في غرفة لا يلاحظ أحد أنه مائل. الجميع يعيش قربه والكل يعرفه، لكن لا أحد يقترب ليفحصه. فالعادة يا صديقي أقوى بكثير من المنطق. لكن العلم على هدوئه المعتاد جاء ليقلب الطاولة. بمجرد أن بدأ الباحثون يدرسون أدمغة الحيوانات وسلوكها، ظهر ما كان الجميع يتجاهله: الحيوانات تشعر، وبوضوح شديد. تصرخ عند الألم، تهرب عند الخوف، تحزن عند الفقد، وتفرح عند الأمان. بل إن بعض الحيوانات تمتلك تعقيد عاطفي يجعل الإنسان نفسه يندهش. فالفيلة تبكي موتاها، والكلاب تصاب بالاكتئاب، والقطط تغار، والدلافين تعانق من تحبه. كانت النتيجة محرجة جدا. العلم كشف أن الكذبة لم تكن مجرد خطأ، كانت هروب متعمد من الحقيقة. ومع ذلك، ورغم كل هذه الأدلة، بقي جزء كبير من الناس متمسك بالكذبة القديمة، ليس لأنهم لا يعرفون الحقيقة، بل لأن الاعتراف بها مكلف. لو اعترفوا بأن الحيوانات تشعر، سيصبح عليهم أن يغيروا عاداتهم وأن يتحملوا مسؤولية ما يحدث حولهم، وأن يفتحوا أعينهم على الألم الذي اعتادوا تجاهله. أسهل بكثير أن يقول أحدهم: الحيوانات تعرف كيف تهتم بنفسها، بدل أن يعترف بأن قط جائع عند الباب يحتاجه، أو أن كلب مؤدب ينتظر يدا تنقذه. وهكذا استمرت الكذبة، ليس لأنها معقولة،
بل لأنها مريحة. لكن الحقيقة بدأت تتسرب رغم كل شيء. لم تعد الكذبة تقوى على الصمود أمام الفيديوهات التي تظهر الخوف في عيون حيوان يضرب، أو أمام قصص الإنقاذ التي تبدل حياة كائن كامل بعد قليل من الرحمة. الناس بدأوا يرون ما لم يكونوا يريدون رؤيته، أن الحيوان ليس آلة ولا شيء خلق ليستغل، بل كائن يشعر مثلهم ويحزن مثلهم ويفرح مثلهم. ومع هذا الوعي الجديد بدأت تظهر حركة عالمية تقول بصوت واضح: يكفي، آن الوقت لكسر أكبر كذبة في تاريخ البشر. وعندما انكشفت الحقيقة ظهر سؤال أكبر وأخطر: إذا كانت الحيوانات تشعر، فكيف سمحنا لأنفسنا بكل هذا؟ هل كان الجهل هو العذر، أم العادة، أم تلك الراحة النفسية التي تمنحها الكذبة حين تبعدك عن المسؤولية؟ الناس بدأوا يراجعون أنفسهم. هل هذا القط الذي يركل لا يشعر؟ هل هذا الكلب المربوط في الشمس لا يتألم؟ هل تلك الأبقار في الشاحنات لا تخاف؟ ومع كل لحظة إدراك سقط جزء من الكذبة، وبدأ الإنسان يواجه الحقيقة التي تهرب منها أجيال قبله. إذا تجاهلت الألم فهذا لا يعني أنه غير موجود. ومع سقوط الكذبة ظهرت نتيجة غريبة: لم يتغير العالم، بل تغير الإنسان نفسه. صار ينظر إلى الحيوان ليس كشيء، بل ككائن له عالمه الداخلي، مخاوفه الصغيرة ورغباته البسيطة. بدأت الأسئلة الحقيقية تظهر: إذا كان يشعر، ألا يستحق الأمان؟ إذا كان يخاف، ألا يستحق مأوى؟ إذا كان يتألم، ألا يجب أن نحميه؟ وفي تلك اللحظة فهم الكثيرون أن المسألة ليست رفاهية ولا ولع بالحيوانات، بل مسؤولية أخلاقية. كأن الحقيقة كانت تنتظرنا منذ البداية، لكننا كنا أبطأ من أن نسمعها. هذه الحقيقة قلبت الموازين في البحث العلمي. أصبح العلماء يدرسون مشاعر الحيوانات، سلوكها، وذكائها الاجتماعي، ويكتشفون أنها تتفاعل مع العالم بطريقة أعقد مما كنا نتخيله. الفئران تشعر بالقلق، والطيور تحزن على موت رفيقها، والدلافين تظهر علامات فرح عند اللعب، وحتى الحشرات أظهرت استجابات للألم والتهديد. كل اكتشاف جديد كان يربط بيننا وبينها بخيط من التعاطف والفهم، ويذكرنا أننا لسنا وحدنا في هذا العالم. هذه الاكتشافات العلمية لا تغير فقط فهمنا للحيوانات، بل تطرح سؤال أخلاقي عميق: إذا كانت الحيوانات تشعر ألم، فرح، حزن، خوف، فكيف يمكننا أن نبرر استمرار معاناتها؟ القوانين القديمة، العادات اليومية، وحتى بعض التفسيرات الثقافية كانت تتجاهل هذا البعد، مما سمح للأذى بالاستمرار. الآن أصبح من الواضح أن مجرد تجاهل مشاعرهم لم يعد مبررا علميا أو أخلاقيا. العلم الحديث يوضح أن عقول الحيوانات ليست مجرد آلات رد فعل، بل لديها قدرة على التعلم والتذكر والتفكير في حلول لمشاكلها. الأمثلة على ذلك كثيرة: الفيلة تتذكر الأماكن التي تحتوي على الماء، الدلافين تستخدم أدوات للصيد، والقرود تخطط للحصول على طعامها.
هذه السلوكيات تظهر ذكاء ووعي يجعل فكرة أن الحيوانات مجرد كائنات بدون شعور غير مقبولة. رغم كل هذه الأدلة العلمية، ما زال بعض الناس يصرون على تجاهل المشاعر الحيوانية، وكأن الاعتراف بها سيلزمهم بتغيير أسلوب حياتهم. الحقيقة أن الاعتراف بوعي الحيوانات ومسؤوليتنا تجاهها ليس تهديد، بل فرصة لإعادة النظر في علاقتنا بالعالم الحي من حولنا. فبدل أن نضع أنفسنا في أعلى السلم، يمكننا أن نرى أننا مجرد جزء من شبكة حياة أكبر، وأن الرحمة لا تنقص من الإنسان بل ترفعه. عندما نتأمل في طريقة تعامل البشر مع الحيوانات عبر التاريخ، نكتشف أن جزء كبير من المشكلة لم يكن يوما في عدم فهم الحيوانات، بل في الراحة النفسية التي يمنحها تجاهل الحقيقة. فالاعتراف بأن الحيوانات تشعر يعني الاعتراف بأن كثير من عاداتنا اليومية، من الأكل إلى الترفيه، تقوم على إيذاء مخلوقات حساسة. ولهذا فضل الكثيرون إغلاق أعينهم، لأن الحقيقة مؤلمة ومسؤوليتها أثقل. لكن تجاهل الألم لا يجعله يختفي، هو فقط يجعلنا أقل إنسانية. عندما بدأ العلم يكشف لنا أن الحيوانات تشعر بالخوف والطمأنينة والحنين والقلق، لم يكن ذلك مجرد معلومة جديدة، كان مرآة ترينا أننا لسنا مركز الكون كما اعتقدنا، وأن ما نفعله يخلف أثر عميق على كائنات لا تستطيع الكلام دفاعًا عن نفسها. هذا الوعي الجديد جعل كثيرين يعيدون التفكير في خياراتهم اليومية، ويطرحون سؤال بسيط لكنه صادم: هل يحق لنا تجاهل معاناة من يشعر؟ ومع هذا التحول، صار الطريق نحو عالم أرحم أكثر وضوح، يبدأ بالاعتراف ويمتد بالفعل، وينتهي بمجتمع يضع الرحمة قبل الراحة. وهكذا، من أكبر كذبة في تاريخ علاقتنا بالحيوان، كذبة أنه لا يشعر، نصل إلى حقيقة لا يمكن تجاهلها: أن كل مخلوق حي يحمل بداخله عالم من الأحاسيس، وأن مسؤوليتنا كبشر هي أن لا نكون مصدر لألمه. التغيير لا يبدأ بثورة، بل بوعي، وحين يصبح هذا الوعي جماعي، يمكن للبشرية أن تكتب صفحة جديدة في علاقتها بالحيوانات، صفحة أساسها الاحترام ونهايتها عالم يعيش فيه الجميع بكرامة.